الناس اللي كيكميو، عرفتي اول كارو كتكميه في حياتك الاول، كتشد طاكسي وكار وتتبعد من دربكم، تتكمي، ملي تتسالي تتحك النعناع وكتاكل كلوريت، دير المسكه وتدير الريحه، تقول لصاحبك شم واش باقي فيها. ما حدك تتبلى وانت كتقرب للدرب، ما حدك تتبلى وانت كتقرب للدرب، حتى كتولي حاط كرسي ودكه. اختي فوزيه ça va بخير؟ الله يحفظك ليا. ولد عفاف هذا، الله يحفظك ليا. ميمتي، خويا، الله يحفظك. السلام عليكم، سمحي لي الحاجه، الله يحفظك. خويا السكينه، ياك؟ الله يعفو، الله يعفو اختي، الله يحفظك. عبد الجليل خويا، الوالده والحنان هذاك، الله يعفو عليكم اخويا، الله يحفظك. البارح هبط للجوطيه، درت فيها واحد الدوره، اكتشفت ان شي حوايج يتباعوا في الجوطيه ما عندهم حتى علاقة بالدنيا. كتلقى تفاحة معضوضه، ماكينة ديال الحسانه بزغبها، هذيك اللي نتحد ضد الحاجة ديال 2001. واحد لقيتو حاط درهم باغي يبيعها، قلت ليه بشحال؟ قال لي درهم، بغا يروج. ولكن قبح الله الزلط. علاش؟ حيت دابا الفقر فيه ثلاثة، كاين الفقير وكاين المزلوط وكاين المكحط. الفقير شنو هو؟ كيكون عنده السميك 46,000 ريال، اش كيقول لك؟ كيقول لك في راس الشهر غناكل 20 وغنخزن 26. كيجي راس الشهر كيلقاه دخل في 70 ومسلف 81. المزلوط شنو كيكون؟ كيكون راجع ريفولي من الغربة وعنده 36 عام وساكن مع دارهم مبلي، وكيقول لكم مالين الدار باقي مبغاو يديروا معايا والو. عاد كاين الماركة الثالثة هو المكحط. المكحط ما كيكون عنده والو، كيكون كيفتي الري، كيقول لك ما تاخذش الشوميزه بيضة، خذها كحلة كتصبر للوسخ، ما تاخذش الزبره تتقلب ورا ما مدوش حتى سنطروه. لما المغاربة من كثرة المشاكل نسينا الرومانسية. نسينا دابا المغربي مثلا الا كان تخاصم مع مرتو وبغى يمشي يتصالح معاها، كيتم غادي اصلا هو غادي ما راضيش، مشى عندك يقول لها وصافي وصافي، قلت لك صافي وصافي، تشي من قبيلة وانا كنقول لك صافي، وتشي مع هي اللي كتولي تقول لي وصافي يلا صافي. بحال واحد الراجل حدانا تخاصم مع مرتو، مشات لدار باها وخوات عليه الدار والليالي، ويعيط لها قال لها الو شوفي حبيبه انا راه بغيتك تسمحي ليا وترجعي للدار وكذا. قلت لي non داكشي اللي بيناتنا ما غيرجعش. قال لها شوفي كيفاش ديري وكذا ورانا توحشتك وهذا. قلت لي شوف، قلت لي هز كاس، هز كاس، قلت لي لوحو في الارض، لاحو في الارض. قلت لي جمع الجاج ديال هذاك الكاس وشوفوا واش غيتجمع. قلت لي حبيبه كاسه ديال البلاستيك ما طرا ليه والو. قالت لي دوز خذني من دار با ما يقد عليك الله ود الحرام. يجي يساليو معايا انا هما دوك العيالات الكبار الشارفات كبار في السن، تتلقاها ما تتقلش، تتمشي للسوق، تمشي للحمام تضرب فيه ساعتين، كاين العزو تمشي تعزي، طهارة تمشي عندهم تزررهم، يكون عرس كتمشي تشطح فيه وتتصلي باركه. كاين مشكل عاوتاني اخر في السوقان، السوقان ديال الدراري ماشي هو بحال ديال الدراري. الدريه ملي كتكون يلاه واخده ال permis عارفه هذيك الخلعة اش تدير، كتلصق واحد بلاكه 90 اللور، عرفتي قداش قد ديك 90 ديال تحديد السرعة اللي في الطريق. تطلع للطوموبيل اول حاجة تدير تتزيد ال coussin، بعدا تتلصقوا هي وال volant تولي بحال ما اش تدير، تتزيد مخده تطلع، يا خاصها تشوف القدام ديال الطوموبيل، يقدر يكلاكسون على شي واحد تخدم essuie-glace. هذاك le rétroviseur اش تدير ليه؟ ما تشوفش فيه شكون اللور، كدورو عندها تتشوف فيه وجهها اللور يموت اللي بغى يموت. تم غاده ويا ويلو اللي دوا معاها، عرفتي تتركب حدا شي صاحبتها تقول لها سانا شوفي هذاك، تقول لها شتو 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 شتو. يعني باش يعجبوك الدريات تيتهلاو في ال gardien. تقدر تجبي تدخل للمخبازه تجيبها كوميره، كتجي كتعطيه 5 دراهم، الدري عاطيها درهم، كيقول لي نتوما اللي باش يجي لي تيولي gardien في هاد البلاد. واني باش يعجبوك الدراري، مني شي دريه تيوقع لها en panne في الطريق، festival ديال الطوموبيلات تيوقف، عرفتي؟ اللي حال ال capot، اللي تينفخ في الرويده، اللي تيبوس في الصباغه، اللي عاطيها الجاكيطه ديالو على البرد، اللي كيقول لها كيعيطي لماما قول لها راه حنا معاك. تيوقفوا معاه حتى كيتقضى الغرض. الراجل مسكين ملي كيوقع عليه en panne كيضل يشير اللي تيدوز من حدا، كيقول لي راه قالب، راه شفار هذا، شو وجهو كيدير، شو وجهو كيدير هذاك، وجه واحد طايح en panne، شو وجهو. واللي حداه كيقول لي شتي داك الجبل، il faut غتوقف غيخرجوا خمسة بسيوفه ديالو، افاتار. وانا اللي تيقتلني في هذا الشيء ديال الحديد هما دوك الرجالة الكبار، كيكون عنده حديده قديمة وما مخلصش l'assurance، تيوصل حدا ال gendarme تيبدا يقول اللهم اجعل من بين ايديهم سدا ومن خلف. تمني شي كاع فيك ايمان، خلص l'assurance.